موسيقى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد الحضور الكريم حياكم الله وبياكم في أمسية شعرية جميلة يعقدها مجلسنا الثقافي الأسبوعي تحت عنوان الشعر للعراق موقف مقفى نستضيف فيه كوكبة من الشعراء ليمتعون بقصائدهم عن حب العراق وكيف يكون الموقف الواجب تجاهه موزونا مقفى العراق والأرض جاران شقيقان ولا غرابة أن يأتي الشقيق إلى بيت شقيقه بل ولا عجب أن يسمع شقيق من شقيقه شعرا لاذعا للآخرين ومادحا لثبات أخيه في المحن التي تتعرض لها الأمة يقول شاعرنا لهذه الأمسية يا أمتي والهموم السود تحصدني والآه في القلب قد صبت مجاريها الوقت كل الوقت والمجال نفسحه لشاعرنا الرائع ماجد المجال فليتفضل نشكورا السلام عليكم لا ندري في هذه العتمة من أين سنبدأ فالعتمة الآن شاملة وسالة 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 جرح علي مرة أخرى منذورة للنزيف الغرة الغرة وسالة جرح علي مرة أخرى منذورة للنزيف الغرة الغرة من أدمنوا ذل خذلان الحسين لهم دمع التماسيح في أعقابه يجرى من أدمنوا ذل خذلان الحسين لهم دمع التماسيح في أعقابه يجرى روح الحسين بأيدينا نسلمها فالكربلاءات في أيامنا تترى ذكرى تجر إلى ذكرى وما حفلت بنا القرون كأن دائما ذكرى ذكرى تجر إلى ذكرى وما حفلت بنا القرون كأن دائما ذكرى مرغانا أиксرى أ أوطاننا وiemنا بأن ظل جميعا عندنا أسرى سجاننا سجننا أغلالنا دمنا أشياؤنا كلها ملك لمن أزرى بحالنا فغدت كالحلم صحوتنا ممهورة بالنجيع الصحوة الكبرى يا قيصر اليوم خذ ما شئت من دمنا وأنت ساوم على من شئت يا كسرى جراح في كل مكان من هذا الوطن العربي الذي هو وطننا الأول ولن نؤول فيه قطرا على قطر لأنه الأول كله أرى السلطان ينخر جوف عظمي أرى السلطان ينخر جوف عظمي ويسقط نخره يا دار لحمي أرى السلطان ينخر ينخر جوف عظمي ويسقط نخره يا دار لحمي يبعثرني فأكبر ثم أبكي لأن الأرض قد ضاقت بحجمي أرى السلطان ينخر جوف عظمي ويسقط نخره يا دار لحمي يبعثرني فأكبر ثم أبكي لأن الأرض قد ضاقت بحجمي ويبكي الشعر دارا دون سيف ويبكي الشعر دارا دون سيف لكي نشد له سد قد غذرني ويبكي الشعر دارا دون سيف لكي نشد له سد قد غضرمي ومن ندعو أبا الشعراء يوما إذا بحت حناجرنا صبحمي ومن ندعو أبا الشعراء يوما إذا بحت حناجرنا صبحمي فمحميات خصمي في بلادي وما محمية إلا بمحمي ومن ندعو أبا الشعراء يوما إذا بحت حناجرنا صبحمي فمحميات خصمي في بلادي وما محمية إلا بمحمي ومحمي يوعداتي من حماتي كعاهرة تتوب بألف إثمي مدايا سوايا ما قتلت وسهمي رمع خصمي فأخطأه بقصمي مدايا سوايا ما قتلت وسهمي رمع خصمي فأخطأه بقصمي فما وجه التشابه بين خاء وقاف يا رمع تسهمي باسمي مدايا سوايا ما قتلت وسهمي رمع خصمي فأخطأه بقصمي فما وجه التشابه بين خاء وقاف يا رمع تسهمي باسمي أقول لكل مسمار بنعشي وصوت القاذفات بملء فمي ولي في كل بيت ألف جيش زرعت بكل حرف ألف لغمي أنا حوت البحار أعوم فيها ولن تستوقف الأسماك عومي ولولا خصة من بعض قومي لما كسرت رياح الخصم سهمي أقول لكل مسمار بنعشي وصوت القاذفات بملء فمي ولي في كل بيت ألف جيش زرعت بكل حرف ألف لغمي أنا حوت البحار أعوم فيها ولن تستوقف الأسماك عومي ولولا خصة من بعض قومي لما كسرت رياح الخصم سهمي رضيتك رضيتك يا ديار الخير طوعا رداء خيط من هم وغمي رضيتك يا ديار الخير طوعا رداء خيط من هم وغمي فسحرك حانة الأرواح تهفو له الأرواح إن مستت بهم ومع أوطاننا وحدت ذاتي ومع أوطاننا وحدت ذاتي فأرهق علم كيفي جهل كمي ومع أوطاننا وحدت ذاتي فأرهق علم كيفي جهل كمي صراع دائر بيني وبيني وخلط بالمهم وبالأهم صراع دائر بيني وبيني وخلط بالمهم وبالأهم سقطت علي فاستنفت روحي ومات البعض مني تحت ردمي سقطت علي فاستنفت روحي ومات البعض مني تحت ردمي وتاهت في أشيائي لحزني فحل محل سمعي حس جمي لأمريكا عيون في عيوني فكيف أرى وعين الخصم تعمي لأمريكا عيون في عيوني فكيف أرى وعين الخصم تعمي يكسر أضلعي قلبي بفأسي وتسعى كل أسناني لقضمي يكسر أضلعي قلبي بفأسي وتسعى كل أسناني لقضمي لماذا عصروا مصري بمكر لماذا بدلوا شامي بشؤمي لماذا قتلوا بنجدي كل جندي لماذا احتجزوا العجازة بغير جرمي لماذا عرق العراق يسيل عزا وما من ماسحين فيال قومي سأعشقها وأعشقها مرارا فيعرب زوجتي وأبي وأمي وحبك يا بلادي ليس يخفى سيعلنني إذا أسررت جسمي فجرحي لجة البحر غرارا وأنفي عزة الجبل الأشمي إذا الشعراء قالت بعض نظم ألا فلينشد من مثل نظمي شكت كبد القرائح من سهامي وما ذكرت بغاث الشعر سهمي أقود على مساوئنا انقلابا وما قلب النفوس كقلب حكمي وخلص يا أخي رقاب قومي أيحمل معولي من رام هدمي وخلص يا أخي رقاب قومي أيحمل معولي من رام هدمي أنا غذيت كفا من طعامي فأصبح دأبها لكمي ولطمي وربيت الكلاب لنهش للصن فما نهشت كلابي غير لحم صرخت بفارس الخدلان في نار ويدك زوج أمي ليس عمي وبح صوت مني دون جدوى كمن في الليل يهمس للأصم تصدت كل أودية لصوتي فضاعت صرخة الألم الملمي يخاصمني بداري كل أهلي ترى داري هنا أم دار وخصمي نترك الداء ونترك الوجع لنذهب إلى صفحة أخرى من صفحات وجع الشعر شكرا شكرا كبيرا وثناء جميلا للشاعر ماجد المجالي على ما قدم أما الآن فمع الفلوجة وبغداد ونينوى روحا وفكرا وجسدا بقصيدة تتجسد بشخص شاعرها الكبير مك النزال كيف لا وهو المسافر المحلق شعرا في كل مدن العراق وهو القائل إلى بغداد سافرة الأمان وفي فلوجة صدقة عودي وحيدا سرت والعثرات جلا أجاوز ما تعاظم من سدودي نستمع الآن لقصيدة الشاعر القدير مك النزال فليتفضل مشكورا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قصيدتي بعنوان أم المآذني صوت الحق مهما ابتعدته فإني منك مقترب أدور حولك والآمال تضطرب تشدني لحياظ المجد أنعمها وما يرى وكثير منك يحتجب وما يقال وقد شح المقال به لأنه الحق مهزوم به الصخب أم المآذني كم أسمعت من ظلمون دا حق خبت إذ جاهر الخطب وأذعن الزيف مذهولا ومرتبكا وسجلت دررا تلقينها الحقب تزاحمت حولك الأقلام ناهلة تزاحمت حولك الأقلام ناهلة وأقبلت ترتوي من دفقك الكتب ولا مراء بأن الخلق أجمعهم تحدثوا عن سناعينيك أو كتبوا فأنت معشوقة الدنيا وشاغلها حتى الذين إذا ما حدثوا كذبوا تمالأوا أن يغطوا الشمس في سفه وخاب غربالهم وانهار ما حسبوا سموت فوق دخان الشك مشترقة وقاصبوك إلى أوكارهم هربوا وإن تمادت على خديك شرذمة فإنها لكهو في العار تنقلب صبرا صبرا مدينة أمجاد على أرب لسوف يجذو على أعتابك الأرب بنوك لن يهنأوا بالنوم ما نبضت قلوبهم باستعار الشوق واغتربوا هم يحملونك في أضلاعهم وطنا وكيف من يسكن الأضلاع يستلبوا ويحتدون بنور الحق ما فتئوا ويعزمون ليوثا إنهم وثبوا يكبرون بحمد الله يكبرون بحمد الله إن نصروا ويرتقون سنام المجد إن ركبوا وينفضون غبار الظل عن وطن يعود مؤتلقا بالعز إن ضربوا أولئي ولد كياما أنجبت أسدا يسارعون بيوم الزحف إن طلبوا لا يسألون لماذا نحن دونكم في كل نازلة يزجالنا نصبوا ويقبلون على دوامة عصفت ويدبرون عن الدنيا وما تهبوا مدينتي مدينتي يا ملاذا لا يفارقني إليك كل سقور الكون تنتسب إليك تتجه الأنظار راجية نورا بذلتي وكل النور منتهب قلوب من وهبوك الحب ضامئة ومنك تجري لها الأنهار والسحب تصدقي من نعيم حسته لبدا وأنت أكرم من أفضلها راجب وإن وطعت بأقدام ملوثة تطهري بدماء الصيد تنسرب أنت العظيمة في عز وفي كرم ولا يساءل إن عظمتي ما السبب كبرت في العزم سندانا ومطرقة كبرت في العزم سندانا ومطرقة حتى دنت ترتجي ما حسته الرتب شيدت للسلم صرحا إذ له جنح وكنت نارا تلاقيهم إذ احتربوا وكان فخرا لمثلي أن يشار له بأنه لسنام العز ينتسب أنا ابن فلوجة ذلت بها عجم أنا ابن فلوجة ذلت بها عجم وفاخرت أنها أرحامها العرب شكرا لكم نشكر روعة إلقائك واختيار كلماتك شاعرنا أبا أنمار مثل ما تكون اللياقة الدبلوماسية حاضرة في الحياة تكون كذلك الأناقة الثورية شاهدة ومسلحة بمصطرة المواقف من خرج عنها يأتيه وصفه لا محالة فلا مجاملة على حساب الوطن هكذا هي المواقف مع شاعرنا الأستاذ محمد صيف في موقف شاعر نستمع إليه الآن فليتفضل مشكورا بسم الله الرحمن الرحيم الحضور الكرام السلام عليكم العراق المستباح تمادت في قساوتها الجراح فضاق بها العراق المستباح تمادت في قساوتها الجراح فضاق بها العراق المستباح قضينا أجمل العمر انتظارا لعل الحزن يعقبه انشراح فهل قدر تغازلنا المعالي ويسرق بهجة العمر الكفاح فما كان الغد الآتي فليحا ولا في الأمس أسعدنا فلاح وما غدنا سوى نسخ لأمس وما للبؤس عن غدنا انزياح وأمتنا تطوقها الرزايا ومن زمن يخاصمها الصلاح ونأمل أن يظللنا خلاص ويخفق حولنا منه جناح فلا حزم تصاحبه سيوف ولا غضب تؤازره رماح ألا لا خير في غضب تلظى إذا لم يصحب الغضب السلاح ولكن ولكن كلما تقس الليالي تزيننا المروءة والسماح وإن وارت بشاشتنا المنايا فنحن بغرة الدنيا وشاح فلم نركن لمنتفع رخيص على الأيام ديدنه بطاح ونؤثر في مجال الحرب نبلا وأكرم في المواجهة الصفاح بعون الله نظهر بالأمان وتجري مثل ما نهو الرياح ويزدحم المدى بالنور فجرا وتبهج من صنائعنا البطاح وتصدح بالنشيد العذب سوح فيطرب مسمع الكون الصداح وترجع بهجة الأيام فينا تعانقها ليالينا الملاح نشيد في ذر العلياء مجدا به نحيا ومنهلنا قراح ومهما طال الأشرار ليل فمن بغداد ينبلج الصباح شكرا شكرا لشاعرنا الأستاذ محمد صيف على قصيدته الجميلة وفي الختام والختام مسكن حصة حوارية بين شاعر ونفسه ثم بينه وبين مقاوم ثم يلخص ذلك بلافتة نستمع إليها من قائلها الشاعر الأستاذ حارث الأزدي فليتفضل مشكورا السلام عليكم الموقف غاضم وهذا واضح من قصائد الشعراء فيما يخص العراق فقلت في نفسي ماذا تقول ألا وقد قيل ما ستقول فلم أجد غير أن أجتاح نفسي وأحاورها فكان عنوان القصيدة اجتياح مزمن أجتاحني الآن أغزوني بلا كللي وأرتضي الحل من نصفي بلا عللي أجتاحني غاضبا اهدأ أخاطبني تجول في سحابات من المقلي تمور في داخلي من كل ناحية تلقي سؤالا صعيبا جد مشتعلي تسائل الصحوة من أوجاع قافيتي وتقطع الرأي عن تدبير مدخلي أشيح وجهي بعدا عن مطالبها بالبت في أمر من كانوا على عجلي تراكم الهم في أعطاف عاصفة ترمي شرارا لها في قلب منفعلي يا أيها الرابح النصفي معذرة اكتب حوارا لما تحويه من سؤولي أوصغ سؤالا كما تبغيه أحجية وردد الإيه بعد الآهي في سبلي أجل إجاباتك الأولى بمجملها أجل إجاباتك الأولى بمجملها أو ته خيالا غريبا غير مختتلي يا سيد يا سيد الآه كم أدريك تسألني عن الحقيقة ضاع النصح بالعذل عذرا إليكم فإني حين أكتبهم تكاد تفهم فصحة من فم ثميلي لكنني حين أبدو باحثا قلقا عن الحقيقة إذ تبدو كما هي لي أغادر الآن من ضعفي إلى ثقتي لعلني كاشف ما غم من جملي حين التقيت رجالا من بني وطني تنفست رؤيتي صبحا بلا ظللي مقاوم قال لي هذا إليك أنا أيقونة المجد أبقى عالي الأسلي خرجت يوم توارى جمعهم رهبا قاومت وحدي في سعي إلى الأمل وكنت والله نعم الإبن في وطن فيه تكالب أهل البغي في شغلي رأسي عراق وعمق كل من وقفوه أكرر الفعل تكرارا بلا مللي ولم يكن فعلنا بغيا بخندقة ولا عصابة أهل الغدر في الشلل عوارف عارف الحكم في الأولى مكملة وفي الأخير وفي الأخير بغاث القوم في خطلي أجبته يا ابن عبد الله يسعدني هذا الحديث بعيدا عن خطى الزلل وإننا عندما كنا جنادلة وغيرنا كان محظى الزور والدجل كان العراق قريبا من سماء فق وشمسنا تزده نصرا لدى زحلي عراقنا عين رب الأرض تحرسه وراءه ربنا يحميه من جللي وقامة ألف من غير مع وجل وقافه قربه ينجيك من وجلي يبقى العراق جليلا في مهابته وسيدا عاصفا والغير لم يصل داويت كل جروحي عندما انصدقوا لولاهم ظل جرح غير مندملي لا بارك الله في من خان موطنه ذاك الذي يعبد الدولار كالهبلي جناية الصمت عن تزوير مرحلة خيانة أن نساوي الطودة بالسفل إني لا أضحك من تهديد خادمهم غطاؤه منهم يهذي بغير ولي شوامخ الفعل قادتني للافتة أن لا تكون عضيد الشر والفشل والسلام عليكم شكرا لكم الأستاذ حالة الأزدي على هذه القصيدة التصويرية وفي الختام لا يسعنا إلا أن نشكر شعرائنا الكرام الذين أطربوا مسامعنا بقصائدهم الجميلة وشكرا لكم حضوركم الكريم وإلى أمسيات قادمة أخرى بإذن الله نستودعكم الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته اشتركوا في القناة اشتركوا في القناة اشتركوا في القناة